نورة اسم علم مؤنث عربي معناه الضوء الواحد أو السمة أو الساحرة، والنورة حجر الكلس مع أخلاط يستخدم لإزالة الشعر ولا يراد معناه في التسمية، ويلفظ نورا ونوراي. وهذا المعنى موجود بالكامل في وصف الفيديو بالأسفل، كما يمكنكم الاشتراك في صفحتي الفيسبوك والإنستغرام لقناة تصميم الأسماء، وهي موجودة في الوصف أيضاً.